السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بحلقه جديده من الاردن وبالتحديد من عمان. حلقه اليوم بادينها بدايه ناريه جدا، جوله قويه جدا في اقوى مطاعم الشاورما في عمان للبحث عن افضل شاورما في عمان. بدايتنا في أحد المطاعم اللي منتشر في عمان وله عدة فروع متخصص بالشاورما، مطعم خبز وشاورما. خبز وشاورما من المطاعم اللي لها سمعتها في عمان واللي بتخصص بشكل كبير في الشاورما، وواضح من الاسم انه بسيط، خبزة وشاورما. في حلقة اليوم راح نروح على أماكن تعمل شاورما لحمة وأماكن تعمل شاورما دجاج. خبز وشاورما بيعمل الاثنين، فجبنا الاثنين عشان نجربها، لحمة ودجاج. نفتح ونشوف ايش طلع لنا. في الاول جاي سخن الصراحه، شكلها زاكي ممتاز. شاورما الدجاج مبدئيا صراحه حجمها صغير، رغم انه سعرها شوي مرتفع عن متوسط مطاعم الشاورما في عمان. وجاي بخبز بين التورتيلا وبين الشراك، فيها دجاج ومكومه ومخلل. بسم الله ونجرب. شاورما جيده بسيطه وفيها النكهه التقليديه، ولكن بالنسبه لسعرها وبالنسبه لحجمها كميه الدجاج صراحه فيها خفيفه. المكومة زاكي تقليدية بسيطة. تتبيلة الدجاج هي التتبيلة الاعتيادية، التتبيلة البسيطة، ولكن محتاج يكون أكثر، مش حاسب الدجاج بالكمية المطلوبة. شاورما زاكية جيدة، ولكنه عادي، يعني ما أتوقع راح أروح مخصوص، وأتوقع راح يجي أماكن في حلقة اليوم أقوى منه. ندخل على اللحمة. أول انطباع هي إنه كمية اللحمة مليانة أكثر من الدجاج، وهو انطباع جيد يعني. بسم الله ونجرب. اللحمة طبعا بسيطة، فيها بندورة وبصل وطحينية، وأنا شخصيا بطلبها بدون طحينية. برضه جيدة مش بطالة، ولكن أنا حسيتها مليانة وهي كانت خداعة شوي. اللحمة خفيفة بس في كثير بصل وبندورة. برضه نفس التعليق على شاورما الدجاج، شاورما مش سيئة ولكن ما راح أروح لها مخصوص. بالإضافة كمان إنه سعرها أصلا مرتفع، هاي نقطة مهمة. ده مطعم عادي، ولكن أتوقع في أماكن في حلقة اليوم راح تكون أقوى منه بكثير. اللي بعده، الحلو في الأردن هي إنه في تنوع كبير في مطاعم الشاورما. غير الشاورما التقليدية كمان في اختراعات في الأردن بدأت تنتشر، زي المطعم اللي جايين عليه حاليا، متخصص بالشاورما ولكن مش شاورما السيخ، شاورما الصاج، مطعم شنب. طبعا شاورما شنب تميزهم هو الشاورما على الصاج مش الشاورما العادية، وبرضه عنده لحم وعنده دجاج، فطلبنا الاثنين. الله يستر شو راح يصير فينا في نهاية حلقة اليوم. خبز مستعملينه خبز التورتيلا، وفي من جوا الدجاج والمثومة، وبس كأنه يعني شاورما بسيطة جدا. بسم الله. المثومة اللي مستعملينها زاكي، وكمان الخبز طري، ولكن حاسس الدجاج غريب شوي عشان على الصاج. في الحلقة الماضية تبعت الشاورما جربنا مطعم شاورما على الصاج، فكان مظبط فكرة الصاج مخليها متناسقة أكثر وعاملها بتميز أكثر. هون حاس نفس خلطة الشاورما العادية مع شاورما الصاج، فحاسها شوي غريبة. نفس السندويشة لو كانت على السيخ بتكون رهيبة، بس حجم السندويشة ممتاز. غالي ولكن حجمها أكبر بكثير من اللي شفناها في خبز وشاورما. ندخل على اللحمة. برضه شاورما اللحم ما فيها أي تعقيد وعلى الصاج. شاورما اللحمة أذكى صراحة، تتبيلتها أوضح، وحاس فيها كمان بنكهة شوي، وكمان اللحمة طرية مش ناشفة رغم إنها على الصاج. عند شنب الصراحة بشوف الشاورما اللحم عنده أفضل الصراحة. هو كمان بيشتهر بشاورما البرايز اللي بتكون بالخبز الصغير زي هيك، صورناها مرة في أحد الحلقات. لحد الآن ما أجى مطعم قوي جدا يغطي على البقية. نكمل حلقة اليوم، والمطعم الجاي مطعم ناري جدا. اللي بعده، من أشهر مطاعم الشاورما في عمان، أشهر مطعم شاورما لحمة، ودائما اللي بيزوروا الأردن لازم يجربوا. شاورما الريم، فقط شاورما لحمة، شاورما لحمة كلاسيكية عنده لازم. هي السندويشة واحدة عنده بالخبز العربي الطري الجميل الفريش، كمية لحمة ممتازة. لسه هاي شاورما عادية، عنده شاورما دبل بدبل لك كمية اللحمة. بسم الله. رائعة جدا، شاورما لحم كلاسيكية على الأخير. نكهة الدهن فيها موزونة، وأنا طالبها بدون طحين، ورغم من ذلك طرية ومش ناشفة. والتتبيلة كمان تبعته الحلو فيها إنها موزونة مظبوط، مش مغطي على نكهة اللحمة. صراحة سندويشة عالمية، من المطاعم اللي لازم تزورها في عمان. الحلقة بلشت تولع. واللي بعده، زي ما شفنا قبل شوي، الريم من أقدم مطاعم الشاورما في الأردن من 1975، وهو تميز بشاورما اللحمة.
مؤخرا صارت في اماكن جديده تفتح افكار مشابهه للريم وتحاول تتميز شاورما اللحمه عشان تغطي على الريم. ومن الافكار هاي شاورما نشمي، فكرته مقارب للريم وهي انه شاورما لحم بسيطه، وعنده كمان صنف ثاني واللي هو الكباب، ولكن احنا في حلقه اليوم بنضل في الشاورما. طبعا الخبزه تبعته اللي هي السمون العراقي، برضه الريم عنده الخيار اللي زي هيك. اللي بيميز الخبز عنده هي انه مخبوز عنده فريش، كميه اللحمه جيده وشكلها زاكي. بسم الله. تتبيله اللحمه مش موجوده اصلا، وكميه اللحمه كمان خفيفه، لا تقارن ابدا بالريم. كميه اللحمه جدا خفيفه لانه كمان الخبزه شوي سميكه. الخبز رغم انه فريش ولكنه بارد، ما بعرف ليش، رغم انه مخبز جنبهم، ومش حاسس برضه بنكهه اللحمه، يمكن لانها خفيفه. تجربه مخيبه الامال الصراحه، رغم انه عليه زحمه كبيره جدا وعليه مدح كبير. تجربه مش لطيفه كثير، بدنا ندور مكان يعالج لنا اللي صار. اللي بعده مطاعم الشاورما في عمان اللي له شهرة كبيرة جدا، له عدة فروع في عمان وله محبين كثير. مطعم الضيعة فاتحين فرع جديد الفترة الأخيرة في مرج الحمام اللي أنا موجود فيه حاليا، ودائما بيكون زحمة. طلبنا عنده السندويشة الكلاسيكية تبعته، نفتح ونشوف بخبز الإشراك، ولكن كمية الدجاج شكلها حلو الصراحة. واللي عجبني كمان في لون الدجاج هون وفي شكل السيخ كمان، واضح إنه تتبيلته متبل تتبيلة كويسة محترمة. بسم الله. تتبيله الدجاج زاكي الصراحه مميزه، تتبيله خاصه فيه. بس السندويشه عموما ناشفه شوي، سواء من كميه المثومه المفروض تكون اكثر، هيك سندويشه شوي ناشفه، وكمان طبقات الخبز شوي سميكه. سندويشه جيد الصراحه بالنسبه اللي جربناهم لحد الان، فبشوفه الافضل في الدجاج. هل راح يجي اقوى منه؟ ممكن جدا. نكمل ونشوف وين موصل في حلقه اليوم. اللي بعده من اشهر مطاعم الشاورما في عمان، مطعم الحناين، وعنده الحركه الرهيبه هاي لما تطلبها على الماشي يحط لك عليها من فوق لحسه المثومه ودجاج اضافي من فوق عشان تستمتع. ندخل فيها على السريع وبعدين بنحكي. بسم الله. ما شاء الله. اللقمه الاولى مثاليه عشان كميه الدجاج فيها كبيره، والمصور مش مستحمل يشوفني وانا باكلها، هسه بده يدخل يطلب له واحد ثاني. شكله الدجاج كثير زاكي، نكهه تقليديه الصراحه وهي مطلوبه في الشاورما، ولكن ما دخلت في السندويشه نفسها الصراحه كميه الدجاج شوي محتاج تكون اكثر شوي، ولكن على سعرها الصراحه ممتاز جدا، الارخص الى الان. تجربه جيده جدا، لو زادوا كميه الدجاج راح تكون تجربه رائعه. شاورما بالنكهه الكلاسيكيه التقليديه. اللي بعده وتستمر انواع الشاورما المختلفه في الاردن، شفنا الشاورما العاديه وشاورما الصاج، هون جاي نجرب الشاورما على الفحم في مطعم عرب عنده فرعين في عمان، وبيعمل الشاورما على الفحم، عاملها بخبز التورتيلا. وبسم الله بنجرب. نكهه الفحم واضحه فيها، والدجاج نفسه زاكي ولكنها ناشفه شوي، ولكن هو معالج الموضوع وجايب معه علبه مثومه، فبنعطيه كمان فرصه. ولد صراحه جدا زاكي، عجبتني نكهه التدخين تبعت الفحم، والدجاج نفسه صراحه طعمه زاكي، المثوم عنده ممتاز جدا. ففي العموم السندويشه جيده جدا الصراحه، برجع له وانا مبسوط. اللي بعده وصلنا للختام واخر مطعم معنا لليوم من المطاعم الجديده، ولكن عنده شاورما ممتازه جدا، شاورما زونك. الطلب المعتاد شاورما صغيره بسيطه جدا، استخدم خبز الاشراك. بسم الله ونجرب. يا سلام، جدا ممتاز صراحه. تتبيله الدجاج عنده رهيبه جدا، ونكهه المثوم عنده زاكيه، فيها حموضه خفيفه ولكن معطيتها طعم زاكي. وبالنسبه للسعر كمان شايف كميه الدجاج فيها ممتاز جدا. شاورما بنكهه تقليديه ولكن رائع جدا الصراحه. ختامها مسك. هيك وصلنا لنهايه حلقه اليوم، جوله رائعه جدا من الشاورما في عمان، 8 مطاعم، كان يوم طويل. لو بدي اعطي ترشيح شخصي في اخر الحلقه، بالنسبه لي في الدجاج شاورما زونك، وفي اللحمه شاورما الريم. شاورما عرب كمان بيستاهل التجربه، خصوصا انه على الفحم. حلقه جميله جدا، وهي فقط البدايه في عمان. اكتبوا في التعليقات الاشياء اللي حابين نصورها في الحلقات الجايه. نشوفكم الحلقه الجاي. السلام عليكم.